ويتناقصوا كامل بهم يعني مزيان. لا سيدي، حنا تنقصوا ما ينقصونا، نمشيو حنا بحالنا عادي. لا. خسرنا. حياتي نقصوا حسن. السلام عليكم، معكم المرصد. في هذا الفيديو سوف نعرف بعض اللقطات التي سوف تقع في الحلقة 27 وجميع الحلقات الآتية. كيف ما كتشوفوا ان مول الحكام ديما كيوجد لنا مفاجآت، يعني ديما كيوجد مفاجآت les couples، وطبعا حتى les couples اللي تخصاو. فممثلين طنجة من بعد ما دخلهم لهذاك البيت، فهذه خطة دارها لهم، باغي يشوف شنو غادي يديروا. يعني من بعد ما عطاهم الجوا وقال لهم هاد الجوا راهو فيه ناقص 6 النقاط، ولكن هما هنا ما طلوش في داك الجوا باش يعرفوا شنو كاين فيه اصلا، واش بصح فيه 6 النقاط ولا لا. ولكن مول الحكام ملي شافهم بداو كيتناقشوا وما تفاهموش، قرر انه يخرج عماد وخلى البرانسيسة، حيتاش عارف عماد قلبو حنين وقلبو بيض وكيبغي كلشي الخير وما كيبغي يأذي حتى شي واحد. هذاك الشيء علاش خرجو، حيتاش عارف هو ما غاديش يهز وما غاديش يفتح هذاك الجو اللي فيه ناقص 6 النقاط، عكس البرانسيسة. البرانسيسة كيبقى فيها بزاف هذاك التعامل اللي كيدير عماد، كتقول بانه ما كيوقفش في الصف ديالي وديما واقف غير معاهم هما. خصوصا البرانسيسة مني جات هي والحماد ديالها، لاحظت بانه حتى شي واحد ما جا وقف وسلم عليهم، وحتى واحد ما ناض بانه يبوس الراس ديال امي فاطمه، عكس les couples الاخرين. يعني طبعا ديما كينوض شي واحد كيبوس الام، راس الام ديال ال couple الاخر. يعني هذا هو التعامل تاعهم، عكس فاطمه بانه شفنا حتى شي واحد ما جا سلم عليها، خصوصا ان الام كانت كتبكي بواحد الحرقه وبقى فيها الحال بزاف. طبعا كيف ما كتشوفوا ان مول الحكام قال البرانسيسه بان هذاك الجوا راهو فيه شي حاجه زوينه les couples، نتيا خاصك غير تخرجي وتقنعيهم بانهم يعطوك les jetons، واصلا هذاك الجوا راه من الاول هو ما تبدل ما والو، واصلا هو من الاول راه فيه شي حاجه زوينه. هو غير دار خطه البرانسيسه وعماد باغي يشوفهم اشنو غادي يديروا. وكيف ما غادي تشوفوا ان برانسيسه غادي تخرج لعندهم وغادي تبغي تقنعهم باش يعطوها les jetons، وهما اصلا ما غاديش يبغيو، حيت اصلا هما باغيين غير يتهناو منا، اصلا هما ما بقاوش باغيين تزيد حتى شي دقيقه تجلس معاهم في دار العرسان، عكس ممثلين تارودانت كانوا باغينهم باش يجلسوا معاهم. كيف ما شفتوا ان ممثل المانيا قرر انه يقسم معاهم les jetons كاملين، يعطيهم 14 جوطونه غير باش يبقاو معاهم couple ديال تارودانت. البرانسيسة غادي تلقى معاهم صعوبة، يعني ما غاديش يبغوا يعطوها les jetons، خصوصا ان عماد غادي يقول لها شنو هادشي اللي كديري، واش حماقيتي، يلا خلونا نمشيو فحالنا، حنا ما بغينا ناديو حتى شي واحد، بينا نمشيو نخلو بلاصتنا نقيه. ولكن عماد ما على بالوش بانه داك الجوا راه فيه شي حاجه زوينه وما فيهش ناقص 6 النقاط. مول الحكام اتفقوا هو برانسيسة، ولكن مول الحكام ما عارفاش برانسيسة بلي غادي يصدمها. يعني les couples كاملين من بعد ما غادي يرفضوا انهم يعطوها les jetons، غادي تشوفوا بان البرانسيسة بحال غادي تصيدوا les couples، و les couples خايفين على les jetons ديالهم، كيقولوا باننا الا عطينا les jetons غادي يمشيو لينا النقاط ديالنا، ولكن راه كاين العكس، اللي عطى les jetons ديالو هو اللي غادي يربح، عكس ديك المره اللي عطى les jetons خسر، ولكن هاد المره هادي اللي عطى les jetons هو اللي غادي يربح. كيف ما كتشوفوا ان داك الجوا كلشي على بالو بانه راهو فيه ناقص 6 النقاط، ولكن مول الحكام في الاخر راه اعترف وقال لها بانه راه فيه شي حاجه اللي هي زوينه، وفعلا راه فيه شي حاجه زوينه. يعني هاد الظرف فيه شي حاجه اللي زوينه، وهو طبعا راهو ما فيهش ناقص 6 النقاط، والحاجه اللي غادي تكون فيه راه غادي تفاجئ les couples كاملين وغادي يندموا. كيف ما شفتوا ان ديك الحكمه قال لهم سير بالنية، وكيف ما شفنا ان les couples ديالنا ما مشاوش بالنية، يعني الجميع كانوا مترددين وحتى شي واحد ما بغى يعطيها les jetons ديالو، والاغلبية ما بغاوهاش اصلا تزيد تجلس معاهم، باغينها غير امتى تمشي في حالتها من دار العرسان. وهما كيشوفوا بان عماد الله يعمرها دار وما كروش يبقاو معاهم، ولكن عارفين بانهم هما بغاو غير يتهناو من برانسيسة وباغينها غير امتى تمشي، والعكس ديالهم هي باغية تبقى معاهم بز منهم بانها باغا تبقى معاهم في دار العرسان وما تمشيش، حيتاش هي باغا ترد الحق ديالها باي طريقه وباغا تنتقم منهم واحد بواحد، حيتاش قالت الا كنت انا مولا الدار فغادي ندير فيهم اللي بغيت. خصوصا انها غادي تبغي تنتقم من couple ديال المانيا اللي استعملوا الساروت ضدها وخداو لها النقاط تاعها اللي كانوا هما السبب في الاقصاء ديالها. طبعا ما غاديش تسمح لهم، وفي هذه متفق معها انا 100%، واللي متفق معها 100% يخلي شي commentaire لتحت على couple المانيا. وكيف ما شفناهم هما بانهم دايرين منها ال tension ما حامليناش، كيف ما شفناها مني انها دخلات حتى شي واحد ما جا سلم عليها ولا شي حاجه. وطبعا هما كانوا غادي يغادرونا وشفنا حتى شي واحد ما جا توادع معاهم الا عماد اللي هو كيمشي كيتعانق معاهم، يعني هو اللي كيفرض راسو عليهم، واخا هما ما حاملينوش هو كيفرض راسو عليهم. وكيف ما كتشوفوا معنا ان هذاك الجوا غادي تصيدوا فيه اللي ما عطاش les jetons، حيت هو فيه شي حاجه زوينه وما فيهش ديك ناقص 6 النقاط اصلا، حيت هذاك الجوا فيه زائد 6 النقاط لكل couple عطى les jetons ديالو، يعني غادي تنقطوا بهذاك الجوا اللي كاين عند البرانسيسه. وكيف ما غادي نشوفوا ان مول الحكمه غادي يدير لهم تاني مشاكل وغادي يدير لهم خصامات ما بين couple طنجة و les couples الاخرين، خصوصا من بعد ما ان مول الحكمه غادي يصدمهم كاملين وغادي يعيط لهم وغادي يقول لهم بغيتكم تجلسوا كاملين، وغادي يقول لهم شعلوا التلفازه. وطبعا غادي يشاهدوا هذاك الفيديو فاش كان عماد داخل هو برانسيسا وكيهضروا على هذيك ناقص 6 نقاط اللي في داك الجوا. وكيف ما سمعوا بان برانسيسا قالت لهم لا باس، حنا غادي نكذبوا عليهم ونقول لهم بان هاد الجوا راه فيه شي حاجه اللي هي زوينه باش يعطونا الجوطونات باش حنا نجلسوا معاهم، وفي نفس الوقت نكونوا حنا طبعا موالين الدار. وطبعا عماد رفض، وكيف ما غادي نشوفوا بان les couples من بعد ما غادي يشوفوا الفيديو غادي يتخاصموا معاه كاملين وغادي يدوروا فيها كاملين وغادي يقولوا لها انت اصلا خايبه وداكشي حنا علاش بعدنا منك، حيت حنا عارفين انك اصلا انت راكي خايبه، والزوج ديالك الله يعمرها دار، والزوج ديالك شفناه اشنو قال وشفناه كيفاش تعامل، وشفناه بانه باغي يمشي ويخلي بلاصتو نقيه والصوره ديالو زوينه معاه حنا كاملين، وانتي العكس ديالو، انتي باغا تبقاي معانا وباغا تاخدي لينا النقاط ديالنا كاملين وغادي تدمرينا من البدايه. ومن هاد اللحظه طبعا غادي يبداو الخصامات وغادي يبقى اللي دار يقول لها انتي خايبه، انتي كذابه، انتي ما مزياناش. وحتى عماد طبعا عاود تاني غادي يجي ضد البرانسيسه وغادي يجي في صفهم هما، غادي يقول لها انني قلت لك في الاول يلا نمشيو ونخلو بلاصتنا نقيه، وانتي علاش درتي ليهم بحال هكا، علاش قنعتيهم بان الجوا في حاجه زوينه، علاش كذبتي عليهم والجوا فيه ناقص 6 النقاط، وهذا الشيء انا عارفه وانت عارفاه. وطبعا هي ما غاديش تقول لي بان راه اتفقت مع مول الحكام وبان داك الجوا راه فيه شي حاجه اللي هي زوينه، حيتاش قال ليها هذا سر بيني وبينك وما خاص يعرفوا لا عماد لا حتى شي واحد من les couples بان هذاك الجوا راه فيه شي حاجه زوينه. ولكن في الاخير غادي نشوفوا بان مول الحكام غادي يصدمهم كاملين، حيتاش الجوا غادي تكون فيه واحد الحاجه اللي هي زوينه وغادي يكونوا فيه واحد النقاط اللي هما زايدين بزاف لكل couple عطاه جوطونات. وطبعا ممثلي طنجة برانسيسا وعماد راه ما غادي يمشيو حتى شي بلاصه، سواء عندهم les jetons او سواء ما عندهمش les jetons راه ما غادي يمشيو حتى شي بلاصه، لحقاش couple تارودانت حتى هما بقاو وتا هما منين جاوهم les jetons، يعني حتى هما ما عندهمش جوطونات. كيف ما شفنا ان السيمانه اللي فاتت عطاوهم les couples les jetons، ولكن هاد السيمانه منين غادي يجوهم الجوطونات؟ ما عندهم منين غادي يجوهم. هداك الشيء علاش les couples كاملين غادي يبقاو في دار العرسان، حتى شي واحد فيهم ما غادي يمشي شي بلاصه، واخا les couples يتقصى طبعا غادي يرجع ويبقى معاهم، غادي يرجع ويبقى معاهم. طبعا هادو خطط ديال مول الحكام، وطبعا هذه هي الخطه ديالو بان اي couple غادي يبقى معاهم، حيت الا تقصاو les couples ومشاو ما غاديش تبقى ديك المتعه وما غاديش يبقاو ينوضوا دوك الخصامات، يعني ما غاديش يبقاو ينوضوا لا خصامات لا والو. يعني كون تقصاو هذوك les couples اللي كانوا كيخرجوا، يعني طبعا غادي يبقاو واحد les couples اللي قلال، وغيبقاو هذوك les couples اللي هما صحاب اصلا ومفاهمين اللي ما غاديش تنوض بيناتهم حتى خصومه ولا حتى شي حاجه ممتعه، وهما صالحهم يخلو couple اللي ما مفاهمينش اللي عنده عداوه مع هذا كيخلوهم باش تنوض الروينه بيناتهم. ففين ما تسمعوا ان مول الحكمة قال الامهات نوضوا، عرف باللي غادي تنوض الروينه والبلباله وتنوض الخصامات عاوتاني، حيتاش طبعا ان الامهات ما خصهمش يحضروا لداكشي، حيتاش الامهات كيبقى فيهم الحال ودغيا كيبكيو، يعني خاصهم يخلو غير les couples يتحاربوا بيناتهم. المهم خوتي كيف ما عودتكم ديما معكم المرصد وديما معكم غير الجديد الجديد. كان هذا هو الفيديو ديالنا، ما تنساش تخلي معك واحد like واحد abonné، تشوفوا في فيديو الجاي.